Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Le parcours de français de la troisième année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui, nous avons une leçon dans la production de l'écrit intitulée Rédiger une lettre pour demander une autorisation dans la page 36 et la page 37. Donc on passe à la page 36 et la page 37 de ce livret. Donc rédiger une lettre de demande de l'autorisation. يعني غادي نديرو واحد الرسالة من أجل طلب رخصة. Donc nous avons une situation، عندنا واحد الوضعية غادي نفهموها من خلالها غادي نحاولوا نريديجي واحد لا لتر. دونك جو كومبرون اي جو بلانيفي، يعني هنا كنفهم وكنخطط، خصني نخطط. جو لي لو سوجي سويفون، دونك هذا نص الموضوع من خلالو هذا لو سوجي هذا غادي نحاول نكريي واحد لا لتر. دونك اون فا دير vous avez décidé d'organiser une journée d'information، يعني قررت انك تنظم واحد لا جورني، يوم من أجل تقديم معلومات pour aider les élèves، يعني باش تساعد les élèves de la troisième année du collège، يعني تلاميذ السنة الثالثة إعدادي à remplir leur fiche d'orientation، يعني باش يملئوا البطاقات ديال الرغبات. دونك باش كيتوجهوا في الثانوي، دونك pour et bien choisir leur filière d'études au lycée، باش يختاروا الشعبة ديالهم في الليسي. Donc vous écrivez une lettre au directeur، غادي تكتب واحد لا lettre للمدير du collège ديال الإعدادية pour lui demander l'autorisation d'utiliser les locaux de l'établissement، classe cours، هنا خلاوك الاختيار. دونك هنايا باش تستعمل يعني القاعات ولا شي حاجة اللي تساعدك، قاعة العروض، قاعة حنا غادي نختاروا اليوم قاعة متعددة الوسائط من أجل أننا نقدموا des informations aux élèves. Donc on va répondre tout d'abord à ces questions. Je rappelle هنا تذكير، يعني هاد الأجوبة بغاو يذكرونا بها شنو مناش كتكون une lettre d'autorisation. إذا باش تصايب نتا واحد لا lettre d'autorisation لا بدا خصك دي كونسيني، خصك يعني واحد المجموعة د المراحل كما باقي الرسائل كما شفنا سابقا. دونك petit a le type de lettre à écrire. إذا هاش من نوع de lettre غادي نكتب. حنا شفنا الانواع، شفنا لا لتر بيرسونيل، شفنا لي زيميل، شفنا لي لتر دانفيتاسيون. دونك كاينه واحد المجموعه ديال لي تيب دو لتر، ولكن لا لتر دوجوردي سي اون لتر دوتوريزاسيون. شنو الدليل ديالي؟ دونك خصني نرجع لو سوجي ونشوف بان il s'agit d'une autorisation. دونك هذه هي لانديكاسيون. دونك انت فاش يجيك واحد لو سوجي في الامتحان خصك تنتبه على اش كيتكلموا، دونك باش ما تمشيش عاوتاني خارج لو سوجي. الأغلبية كيخرجوا للموضوع، إذا خرجتي على الموضوع دونك هنايا tu vas gagner zéro. دونك هنايا l'autorisation، demande d'autorisation. دونك هنايا شنو هي la lettre؟ c'est une lettre، c'est une. Donc il s'agit d'une lettre d'autorisation. Une lettre d'autorisation. La deuxième question B, les expressions à utiliser. إذا شنو هما les expressions اللي غادي تستعمل؟ دونك دابا هنا خصنا نفرقوا بين les expressions d'autorisation et les expressions اللي هما les formules. دونك كاين عندنا les formules de politesse و les formules d'appel. هادو كيكونوا في لا ستركتور في الكانفا ديال الرسالة كونفونسيونيل. ولكن شنو اللي هنايا اللي كيميز هاد الرسالة هو on va utiliser des expressions d'autorisation. دونك شكون هي ليكسبريسيون مثلا اللي نستعمل؟ مثلا نقدر نستعمل جو فو دوموند. دونك هذه هي اللي غنستعملو اليوم. جو فو دوموند لا بيرميسيون، يعني دو لا بيرميسيون دو اتسيتيرا. دونك هنايا هادشي اللي غادي نستعملو، هادي هي لا فورميل ولا ليكسبريسيون كون فا ايتيليزي. مادام حنايا كيتعلق الامر
demande على les locaux غنقولوا je vous demande la permission d'utiliser les locaux. حنا في الرسالة اللي نتجناها اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نقولوا je vous demande la permission d'utiliser la salle multimédia. Donc هذه هي l'expression d'autorisation. Les formules à utiliser. Donc les formules à utiliser, كاين عندنا la formule d'appel. Donc la formule d'appel حيت كنتكلموا مع المدير donc on va dire monsieur le directeur. غالبا la formule d'appel غادي تكون monsieur le directeur. وطون كو كنتكلموا مع واحد الشخصيه اللي يعني اداريه محترمه دونك هنايا غادي نكتبوا ما غاديش نكتبوا داك يعني بحال une lettre personnelle. دونك خصنا نكتبوا une formule de politesse. دونك خصنا نحترموا الشخصيه اللي نطلبوا منها l'autorisation. دونك هنايا on peut utiliser مثلا je vous prie donc une formule de politesse غادي نشوفوها بعد لحظات une formule de politesse. Donc une formule de politesse finale. Donc هذا بالنسبة لي فورمول. بالنسبة لو تيم هو الموضوع هو لوبجي هو الموضوع اللي كتكلم عليه الرسالة. دونك شنو هو الموضوع؟ سي la demande c'est demande de l'autorisation d'utilisation ou bien d'utiliser donc d'utiliser les locaux de l'établissement يعني في المؤسسة. دونك هذا بالنسبة لهاد لا بريمير بارتي. دونك هنا هذا جوست ان رابيل. هذا دابا هنا غير باش يذكرونا كومون ان الهدف ديالنا سي اون برودكسيون. اليوم خصنا نديرو اون برودكسيون. هنا في ليكسبرسيون دو ليكري خص الانسان يعني داكشي اللي تعلم في لا لونغ وفي لا ليكتور وفي لورال خصو يوظفوه هنايا. هذا هو لوبجيكتيف لان ليكسبرسيون دو ليكري او لا برودكسيون دو ليكري كتبغي ان الانسان يكون ضابط داكشي اللي فات. دونك جو برودوي اي جاميليور. هنا غادي ننتج وغادي نصلح. اذا هنايا غادي في لا بروميير بارتي عندنا لا برودكسيون وفي لا دوزيام بارتي عندنا لاميليوراسيون. يعني ملي كتنتج لا بروميير فوا كتولي عاوتاني لان لا برودكسيون ماشي يعني كل تلميذ كيمكن سير بلاص غادي يجيبها يعني اكزاكت. في البدايه كيكتب واحد شويه كيكون داكشي ناقص كيمشي عند الاستاذ كيعطيه دي زانفورماسيون اخرين ومن بعد كياميليوري. دونك هذا هو علاش هما هنايا في الكتاب كيديروا هادشي. دونك جو m'appuie sur les éléments suivants pour rédiger la demande d'autorisation d'utiliser les locaux de l'établissement. دونك هنا خصنا نحترموا هاد لي كونسيغن. ريداكسيون دون ليتر كونفونسيونيل يعني هنا خصنا نكتبوا رساله كونفونسيونيل ما خصهاش تكون بيرسونيل. ثم emploi des expressions adaptées pour demander une autorisation. يعني خصنا نستعملوا العبارات اللي يعني خصنا ما خصناش مثلا نستعملوا عبارات دانفيتاسيون ولا نستعملوا عبارات دو ريفي ولا داكسبتاسيون. واحد الانسان مثلا غادي يجي ويبدا يكتب رساله وكي اكسبت. لا حنايا هنا اون اوتوريز كنطلبوا خصنا الشخصيه الاخرى خصها تقبل لينا لوتوريزاسيون الرخصه نتاعنا. utilisation de formule d'appel. donc خصنا نستعملوا الفورمول دابيل ونستعملوا لي فورمول فينال دو بوليتيس لان il s'agit d'une lettre conventionnelle. le respect du contexte mentionné dans le sujet يعني خصنا نحترموا لي لوكو ما خصناش نخرجوا على الموضوع. مثلا حنا دابا لو سوجي كيتكلم على اللوكال وحنا نمشيو مثلا نطلبوا اوتر شوز. دونك هنا غنكون خرجنا على السوجي عاوتاني. خصنا نحترموا يعني الموضوع يعني لوتوريزاسيون. يعني هنا مثلا دوموند دو لوكو التلميذ مثلا غادي يولي يطلب مثلا دي زورديناتور. دونك هنا سا با مارشي يعني غتكون خرجتي على السوجي. امبلوا دي فوفوامون. شنو هو لو فوفوامون؟ يعني مادام انت كتستعمل باغي تطلب رخصه دونك كتستعمل فو كتهضر مع شخص يعني اداره يعني كتهضر مع اداره. دونك خصك يكون واحد شويه ديال لا بوليتيس. ما خصناش نقولوا تو مثلا جو توتوريز جو فوز
مثلا جو فو خصنا نقولوا جو فو، خصناش نقولوا جو تو ولا جو تو دوموند، ما نقولش جو تو دوموند، جو فو دوموند. دونك مثلا جو فو دوموند، دونك هذا هو المفهوم ديال لو فوفوامون. وكاين عندنا لو تيتوامون. لو تيتوامون هو فاش كنقولوا جو تو دوموند لا سينياتير د لا لتر. دونك هادي عاوتاني في الاخر خصنا نديرو لا سينياتير شكون هو، بالاضافه لي كوردوني ديال لو ديستيناتور، لي كوردوني دي ديستيناتير، لا دات، لو ليو، هادشي ديجا شفناه. دونك هادي لا بروميير بارتي كتبرودوي، كدير واحد لا برودكسيون، من بعد كتعرض داكشي اللي درتي لا برودكسيون نتاعو وكتعطيه للاستاذ عاوتاني، وكت يعني داكشي اللي كتبتي كتولي تشوف واش احترمتي هاد لي كريتير. هادشي دونك دابا حنا غنقراو الرساله قبل عاد نشوفوا هاد لي كريتير واش عندنا. دونك هنا الرساله دونك ديالنا هي هادي لا لاتر. دونك غابا لو 27 اكتوبر 2020. دونك هنايا هذا هو لو ليو اي لا دات. هنايا لي زانفورماسيون ديال لو ديستيناتور ولا ليكسبيديتور. دونك فؤاد العالمي كونسيي دوريونطاسيون، حنا اختارينا بان الشخص المرسل هو الموجه ديال المؤسسه. هنايا خلى المعلومه نتاعو، ربما باش يجاوبوا المدير مثلا يجاوبوا بار ايميل سي الا بغا، ولا بار نيميرو التليفون. هنايا لي زانفورماسيون ديال المدير، حيت يساجي دان ديريكتور، يعني خصنا نرسلوا الرساله للمدير ديال المؤسسه. مسيو لو ديريكتور دي كوليج السلام ارابا. هادشي عشوائي اختاريناه، رابا السلام، هاد لي زيميل كله عشوائي. هاد الاسميه هادو اسماء يعني كتختار واحد السميه عشوائيه هكا. دونك لوبجي، دونك الموضوع ديال الرساله دوموند دو لوتيليزاسيون دو لا سال ملتي ميديا. حنايا خصنا نديرو دي لوكو، يعني نطلبوا مثلا قاعات، ولكن مادام اختارينا حنا شخص واحد اذا غنحتاجوا قاعه واحده. ديك الشيء علاش درنا لا سال ملتي ميديا. مسيو لو ديريكتور، هذه هي لا فورم دابيل، لا فورميل دابيل. دونك هذه هي لا فورميل دابيل. مسيو لو ديريكتور، دونك دون لو بوت دوريونتي لي زيليف دو فوتر كوليج، في بهدف توجيه تلاميذ مؤسستكم pour qu'ils choisissent leur filière d'études au lycée. باش يختاروا لو فيليير، باش يختاروا الشعبة نتاعهم، وباش يملؤوا et de remplir leur fiche d'orientation، باش يملؤوا بطاقة الرغبات نتاعهم. جو فو دوموند، لاحظوا هنايا لو فوفوامون، هذا هو لو فوفوامون. إذا هنا تكلمنا معاه دين مانيير بوليتيس. دونك جو فو دوموند لا بيرميسيون، يعني وهذه هي لا فورميل دوتوريزاسيون. اذا هنا راه حنا كنحترموا القواعد. هنا هذه هي لا فورميل اللي استعملنا باش نطلبوا الرخصه. دونك ديتيليزي لا سال ملتي ميديا دو فوتر كوليج. اذا يعني انك تسمح لنا نستعملوا القاعه المتعدده الوسائط. جيسبير كيل دوا، شكون هي كيل دوا؟ يعني القاعه كيل دوا ايكيبي، باش تكون مجهزه بان داتا شو، يعني مجهزه بواحد المسلاط داتا شو بوغ مو فاسيليتي لا تاش، باش تسهل عليا المأموريه دو فورنير لي زانفورماسيون نيسيسير، باش يعني لأمد التلاميذ بالمعلومات الاساسيه والضروريه بوغ كيلش غومبليس لور فيش دوريونطاسيون، باش يملؤوا البطاقه نتاع الرغبات نتاعهم. دونك هذا هو لو كور. دونك هذا هو لو كور ديال لا لاتر. دابا غادي تجي لا فورميل دو بوليتيس. دون لاتونت دون ريبونس فافورابل، في انتظار جوابكم الملائم. Je vous prie d'agréer, monsieur le directeur, l'expression de mes salutations les plus distinguées. إذا يعني هنايا هذه لا فورميل باش انك تقبل مننا التعابير والمشاعر المتميزه. اذا هنايا فؤاد العالمي بحيث هو لو ديستيناتور، وهنايا لا سينياتور. دونك هذه سي اون لاتر، هذا سي ان موديل، هذا نموذج. يعني انت كتلميذ او بغيتي خصك تبدل دابا، حافظ على لي شوز اللي خصك تحافظ عليهم. اي تو بو ايكرير اون اوتر لاتر و tu dois parler autrement إلا بغيتي. دونك دابا غادي نمشيو لي كريتير. J'ai utilisé les éléments qui composent une lettre conventionnelle. واش انا يعني درت العناصر اللي كتعلق برساله كونفونسيونيل.
دونك بيان سور علاش لان كاين هنايا هذه هي البنيه ديال الرساله كونفونسيونيل فيها لا فورم دابيل فيها لوبجي فيها لي كوردوني فيها لا دات فيها دونك هذه هي لا لتر كونفونسيونيل j'ai bien placé les différents composants de ma lettre واش حطيت هنا كيقول لك واش حطيت كل حاجه بلاصتها مثلا غادي يكون خطا مثلا الا جبتي هذه ودرتيها في التالي ولا لوبجي ديرو مثلا في الاخر ولا هذه تسبق منها دونك مثلا هاد لا فورمول دو بوليتيس ديرها هي الاولى دونك تي نا با بيان بلاس اذا ما حطيتيش داكشي كما يجب دونك هذه هي دونك هنايا الا كتي وي دير وي دونك ملي غدير لا برودكسيون ديالك الا كتي وي دير وي الا كان نو نو جي utilisé correctement la formule d'appel واش استعملتي لا فورمول دابيل بشكل صحيح دونك هنايا هي هذه لا فورمول دابيل دونك الا وي دير وي لا نو سي نو جي utilisé correctement la formule finale اذا هذه هي لا فورمول فينال اللي هي دو بوليتيس واش استعملتيها بشكل صحيح جي utilisé les expressions de politesse pour m'adresser au واش استعملت يعني les expressions de politesse دونك هنا je vous voilà le vouvoiement donc هنا la politesse donc il a oui dire oui là non non j'ai choisi le pronom personnel voilà هذا هو le pronom personnel هو هذا هو le pronom personnel هو vous في الامتحان مثلا يقدر يقول لك quel est le pronom personnel que tu as utilisé donc خصك تقول له vous ولا tu j'ai signé ma lettre واش سنيتي لا lettre واش وقعتيها فوالا nous avons signé اذا لا signature كتكون فيها le nom et le prénom زائد لا signature دونك هذا كل ما يتعلق بهذا حنايا ما غاديش نديروا الاصلاح لان كان عندنا تقريبا كلشي كاين دونك هذا ولكن الا انت مثلا هنا لقيتي شي حاجه نو كدير عليها نو كتمشي كدير لاميليوراسيون هذه هي لاميليوراسيون كتصلح الرساله ديالك من جديد دونك غادي نمشيو دابا لجو ميفالو à la fin de cette séquence voilà ce que je maîtrise اذا شنو ميتريزيت انا شنو ميتريزيت غير شويه شنو ضبطت مزيان شنو ضبطت غير شويه شنو اللي ما ضبطش هنا كتكتب داكشي اللي ضبطتي واللي ما ضبطتيش واللي شويه دونك هنا مثلا الا انت مثلا مازال ما ضبطتيش مثلا بين الحوايج اللي صعابين في هذه الرساله هو لو كور مثلا الا كنتي ما ضابطش لو كور غادي تكتب هنايا لو كور مازال ما ضابطش لو كور انا مازال عندي مشكل في لو كور مثلا الا انت ضابط لا فورمول دابيل غادي تكتب هنا لا فورمول دابيل ضابط لا فورمول دو بوليتيس كتبها هنايا مثلا عندك لا فورمول لو فوفوامون لو توتوامون شويه دونك هذا اذا هنا كتبدا يعني كدير التقويم لراسك وكتحط شنو خاصك وشنو مازال فوالا سي لا فان د لا سيونس كونسيرنون la rédaction d'une lettre de demande d'autorisation, la production de l'écrit, parcours de français, troisième année d'enseignement secondaire collégial.